اوكي. بالنسبه للمقادير اللي غادي نحتاجو في طريقه التحضير، فكما كتشوفوا عندي هنايا فرينه، ليفيور شيميك او خميره ديال الحلوى كما كنقولوا، خل، بيض، ملحه، وهنا عندي دو بابريكا او التحميره فيمي دو بريفيرونس، يعني بون كاليتي. ولا ما عندناش هاد المواصفات من الاحسن اننا ما نديروهاش. وفي هاد الكاس هذا يعني عندي ان ميلونج ما بين الزيت والماء. داكور. دابا ندوزو المقادير اكزاكت. بالنسبه للفرينه عندي 650 غرام. ليفيغ شيميك او الخميره ديال الحلوى عندي 16 غرام. بالنسبه للمغرب كتستعملوا يعني دو ساشي. الفينيغ او الخل نستعملوا 2 معالق صغار ديال القهوه، واحد البيضه بوغ لا دوغور. الملحه عندي 6 غرام، يعني معلقه صغيره حتى هي ديال القهوه تكون عامره. وبالنسبه للبابريكا سا سي شوا، يعني بلوز او موان غادي نستعملوا واحد نص معلقه ولا شي حاجه بحال هكا. بالنسبه للزيت فعندنا 140 غرام، والماء 230 غرام. اوكي. من بعد ما تعرفنا على المقادير فندوزو لطريقه التحضير ديريكت. اوكي، غادي نبداو. اول حاجه بدينا بها هي في هذا الكاس هذا اللي كان فيه الزيت والماء، زدنا فيه دوك 6 غرام ديال الملحه اللي هي معلقه صغيره، و2 معالق صغار ديال الفينيغ. غادي نزيد عليه التحميره ديالي، يعني واحد لاطوش، يعني نقدر نزيدها هنايا او نزيدها هنايا، سي لا ميم شوز. انا سي ما ميثود دو ترافاي. كما قلنا واحد نص معلقه بريسك ديال البابريكا. وغادي ندير هنايا ليفيور شيميك ديالنا اللي هما 16 غرام، نديرها كامله. غادي نخلط واحد شويش، غادي نخلي هذا دو كوتي واحد شويه، وغادي نقبط الباتور ديالي. غادي نطرب هادشي كامل باش يعني يتانتيغرا، يعني 10 سكوند. داكور، صافي هو كلشي تانتيغرا ديالي. اي سونز اتوندر. بالنسبه للخميره ديال الحلوى يعني كنستعملوها الخميره شيمي كما قلت او ستونتاني، يعني ماشي بالضروره اننا نخليو العجينه من ورا ما نعجنوها تروبوزا، فكنستعملوها سور لو شون. داكشي علاش كنستعمل الخميره شيميك. وبالنسبه للخميره بولونجير اللي بغى يستعملها يعني تيخصو يتسنى على لاباط انها ترتاح تقريبا واحد ما بين 15 20 دقيقه عاد يبدا يخدم. سيتو صافي. دابا هي سونز اتوندر. عندي المقادير كلشي مع بعض مزيان، كنخلو كلشي على فوق. سونز اتوندر. وغادي نبدا كنخدم بلا سباتول دوز ان بروميي طون. بطبيعة الحال بطبيعة الحال السؤال هو امتى غادي نزقى من التحراك بلا سباتول. الوقيته فاش كيبان ليا بان لا سباتول ما بقات قضيه والو، ديك الساعه نخدم يديا. بطبيعة الحال الكوليوتين مغسولين، سا سي ايفيدون. صافي سيتو. المقادير معبورين، يعني يسوفي باش تخلطوا كلشي على فوا وتعجنوا. صافي كما قلت هاد الوقيته هادي لا سباتول بدات كتلقى واحد لا ديفيكولتي. نزيدها واحد شويش. صافي هاد الوقيته هادي غادي نخدم بيديا، و سا سيغ ريان انه نبدا كنعجنو فيها بزاف، غير تجمع واحد شويش وصافي. غير بشويه. هادي باش تكون كما قلت لكم يعني راه معبوره، ما كتلصق في اليدين لا حتى شي حاجه. صافي دابا هي غادي نبقى كنجمع فيها
ونتلقاو في الفيديو الجاي. من بعد ما ارتحت لاباط ديالي يعني بريسك واحد 3 4 ديال الدقائق، قسمتها على النص وسرحتها بهذه الطريقه هذه كما كتشوفوا رقيقه بزاف. غنقرب لكم باش تشوفوا الكروسور، يعني بريسك في هذا النيفو هذا، يعني 2 3 ملم ماكسيموم، يعني اون جينيرال باش ما كانت رقيقه سي ميو. وسرحتها في هذه لابلاك هذه اللي دهنتها بواحد شي شويش ديال الزيت، ودردرت عليها واحد شويه ديال السميده الرقيقه، ولا ما عندكمش يعني واحد شي شويه ديال لا شابلور، سي لا ميم شوز. اوكي، هاد لابارتي هادي غادي نخليوها اكوتي، وغادي ندوزو لافارس. بالنسبه لافارس سا سي او شوا، ما غاديش نقول اش اللي تيخصو يتدار، ولكن غادي نخلي لكم لو شوا ليكم نتوما. غير ليسونسيال هو ان لافارس خصها تكون بارده، انه لي بات اللي كيكونوا فارسي تيخصو يعني العماره تكون بارده باش ما تشرفش لينا لاباط والنتيجه تكون مزيانه. انا هنا عندي واحد اون سبيس ديال بيستو، ماشي بيستو، يعني اون بيتيت غاتاتوي ديال الخضره، يعني واحد البتيت ديال الخضره شكل زعلوك او غاتاتوي اون جينيرال، ودرتو هنا في الصفايه باش هذاك لو جو ديالو، حيت لو جو ما عندي ما ندير به، حيت غادي يفزق ليا لاباط وغادي تولي بزاف ديال ليميديتي وما يعني سي موفي افير. صافي كما قلنا ليسونسيال هو ان لا فارس تكون بارده. لا فارس تكون بارده صافي. وعندي هنايا طون ديال انيسكافيتشي، يعني سواء في الزيت او في الماء، يعني اللي متوفر عندكم في الدار. داكشي باش قلت لا فارس ما غاديش نقول شنو كاين فيها لانه سا ريفيان فو ميم. وبطبيعه الحال الطون ديرو توا في الصفايه، هذاك الليكيد ديالو سواء الزيت او الفينيغر او سا ديبون على لا كاليتي اللي غادي تشريو، تكون دائما ناشفه بحال لا بتيت غاتاتوي ديالنا. غادي ندير الطون حتى هو. وهنايا عندي بيض مسلوق، فغادي نقطعوه بالموس، يعني سواء نقطعوه بالموس او تقدروا تحكوه يعني في الحكاكه. انا جو بريفير هاد لا ميثود هادي، يعني غتكون لا ميثود ارتيزانال. ابروبو البيض مسلوق، لا مايور ميثود ديال البيض المسلوق هو تغليو الماء وديروا فيه واحد شويه الملحه وديروا فيه البيض تقريبا واحد 6 7 ديال الدقائق. بالنسبه لي فارس، بالنسبه للبيض المسلوق عادي، حيت كما كتشوفوا نتوما هاي باردون، نتوما كما كتشوفوا الصفر ديالو باقي يعني مويو. كما قلت الا كان البيض مسلوق غادي يكون في لي سالاد يعني ما بين 8 9 دقائق، الا كيكون في لي فارس بهاد لا ميثود هادي يعني 6 7 دقائق ماكسيموم، حيت باقي غادي في الفران يعني باش ما ينشف لكمش البيض ديالكم والعماره تكون يعني تميزوا اي حاجه اللي كاينه في لافارس تميزوها في المذاق. سي تو، يعني كما شفنا لافارس سي او شوا. تنحي الورقه ديال سيدنا موسى حتى هي صافي، وغادي نخلط هادشي هذا. بطبيعه الحال تقدروا ديروا شي شويه ديال الفرomاج، ولكن انا جو ديكونساي الفرomاج. كاين الناس اللي كيعجبوه تقدروا ديروها ماشي مشكل عادي، ولكن غير ما ديروش دي كونتيتي اللي مكثرات، يعني الفو با بيدي باش ما يشونج، حيت الفرomاج في لي فارس اون جينيرال من غير دي فارس اللي هما ستاندار بحال لي رافيولي. المهم لي بوت فارسي ايطاليان اون جينيرال، يعني الا درنا شي بريباراسيون مثلا مغربيه ولا شي حاجه بحال هكا ولا ميديتيرانيان اون جينيرال، يعني الا ما درناش دي كونتيتي اللي هما يا قلال، يعني باش يمكن نقولها بهذه الطريقه هذه تيشونجي لكم لو.
دابا كنت كنهضر وفكرت فين بقى عندي شي زيتون صغيور كحل، حتى هو غادي نزيدو. يعني لا فارس سي افو ميم، اللي متوفر عندنا كنديرو. زيتون كحل سواء تقطعوه او يعني تقطعوه رقيق كيما بغيتي باردون، ولا تقطعوه غير على النص. انا عندي هي قليل، يعني شي 5 الزيتونات بحال هكا، يعني غادي نقطعو بالموس باش يوصلوا لجميع لي بارتي ديال لاطاط. صافي كما كنشوفوا صافي. غادي نجيب لاباط ديالي يعني لا بتيت الاولانيه، وغادي ايطالي هاد لافارس. كيف ما شفتوا راه ما فيهاش لوميديتي بزاف، سي تري امبورطون بالنسبه لاكاسيون تاع الران باش تجيكم واحد الريزولتا اللي هي كنحلمو بيه. صافي هادشي اللي كاين، انه هاد لوميديتي هاد لاصوص هادي كون درناها هنايا كون ولا عندنا هنايا مصيبة كحلة. صافي يجي غاليز، يعني ان بتي تروك ما نوصلوش للاخر، يعني بحال البيتزا ما نوصلوش للاخر، حيت هاد الصباع نخليو كاع صباع ونص بريسك مثلا، حيت هاديك الوقيته غادي نبداو كنسدو بها لاباط. فوالا غير بلا كويير ولا هي بالتيكوم، تغسلو التيكوم يكونوا نقيين وتقيطاليوها سي بون. بطبيعة الحال لا فارس لي كونتيتي سا روفيان فو ميم. نعاود هاد القضيه هادي، انه كاين اللي كيبغيها عامره بزاف، كاين اللي كيبغيها سميتو غير لوجيكمون. هاد الغروسور هذا ديال لاباط كما كنشوفوا رقيق، بقى 2 ملم. يعني هاد النيفو هذا تيبان لي انايا مزيان، نقدروا نزيد واحد شويش يمكن كاع، ولكن ماشي كاع بزاف، انه باش ما كانت ايكيليبغي، حيت هي غادي تطلع واحد شويش ولكن ماشي بزاف، حيت دايرين الخميره انستونطاني كما كنقولوا ديال الحلوه شيميك، فهي غادي تعاونها باش تطلع شي شويه ولكن ماشي بزاف. اللي بغى الفوليوم يدير يستعمل الخميره ديال بولونجري، يعني فريش ولا سك. غير ابروبو بالنسبه مادام كندويو نهضروا في لي زاستوس، بالنسبه للخميره ديال بولونجير اللي كيستعملها، الا كتستعمل لا فريش، بحال مثلا كنهضروا على 20 غرام ولا 18 غرام ديال الخميره معجنه. الا بغينا نخدموا بالاخرى اللي هي بودغ، دائما تيخص يكون تولوت، بحال مثلا 20 نقسمو على 3، داكشي اللي عطاتنا نديروها في الخميره السك، حيت الخميره السك كونسونطري مجهده. يعني بارفوا كتسمعوا 20 غرام ديال ولا 30 غرام ولا جو نسي با موا، نقولوا 100 غرام باغ اكزومبل ديال ليفور بولونجير، وكيستعمل عنده ليفور بولونجير ديال ليفور بولونجير ديال فريش، وعنده في الدار سك كيدير 100 غرام ديال الخميره اللي هي اون بودغ، وكتولي عنده واحد النتيجه اللي ما تيعرفهاش. حيت كما قلنا لا ليفور بولونجير سك تيخص تكون تولوت ديال المعجنه، حيت هي بلو كونسونطري سي سا. صافي دابا غادي نجيبو لا دوزيام بارتي ديال العجينه ديالي. غنحيد هذا واحد شويه باش يكون عندي شي شويه ليسباس، ندير واحد شي شويش لا فاري، شي شويش ماشي بزاف، حيت ما كيهمنيش انني نزيد لاطارين في لاباط. غادي تبدل ليا لا غوسيت اللي عندي، حيت هذوك المقادير اللي عطيتكم هما اكزاكت. بطبيعه الحال كاين هذاك لو فاكتور ديال الفرينه كتختلف من وحده لوحده، ولكن يعني كنهضروا في هذه الحاله هذه حيت مستعملين الفرينه باردون مستعملين لا ليفور شيميك،
ما يعني غالبا ما كتفاريش بزاف، يعني 10 غرام الفوق و 10 غرام التحت، سي تو. اوكي صافي، غادي نجيب العجينه ديالي وغادي نلصقها. غادي نبدا نجبد هنايا غير بشويش، صافي. غادي نبدا كنليغاليزي وهاد البلاصه هادي باش لاباط توصل حتى لهنايا، فكنعاون بصبعي الكبير ديال اليمنيه وكنسرح باليسريه غير بشويش، ماشي حيت لاباط بارده. الا جبدتيها راه تقدر تقطع لك، واخا الا كتقطع راه ماشي مشكل. هي باش نعرفوا يعني لي بات كيفاش كيرياكسيونو في كل حاله. صافي، هانتوما الا شفتوا راه الكروسور ها هو، ماشي شي كروسور كتير. صافي اوكي. ايوا دابا هي غادي نبداو كنليغاليزيو لي زيكستريميتي كيف ما كتشوفوا. فوالا اوكي صافي. دابا هي وصلت هكا. دابا غادي نبدا كنسد، وغادي نسد بهاد الطريقه هادي كيف كما كتشوفوا. كنطوي يعني من الفوق، كندير صبعي بحال مثلا هنايا في الاخر في هذا اللي درت، وكنطوي وكنورك عليه وكنبقى كوسا غير بشويش حتى كنشدو لا ديناميك وكنزيدو. هادي سيت اون ميثود. ميثود اخرى مثلا نقدروا نقطو الموس، يعني نخدموا بهاد لابارتي الحافيه ديالو ونديروا نفس القضيه. ما عرفتش كيبان. صافي فوالا، يعني لا ديناميك هي كنجر للداخل وكنجر على برا. من الداخل كنجر على برا، ومن على برا كنجر للداخل. يعني دو ميثود اللي بانت لكم مزيانه خدموا بها. انا غادي نديرهم بجوج باش ما يبقى الحال حتى في شي واحد. باش نديرو واحد التقبه في الوسط بور لا فابور، باش هذيك الا كاينه شي ميديتي باقيه الليكيد، حيت كما كنعرفوا الليكيد في لا شالور كيتيفابورا. غادي نزيد واحد اخرين. بون غادي نديرو لا ميثود اللي هي، حيت ماشي كلشي عنده لا غوش في الدار، نديرو الميثود اللي شي شويه استيتيكي بروفيسيونيل. كنقبطو المقص ديالنا وكنزيد نجيبو بهاد الطريقه هادي وكنقطع. فوالا سينو كنقبطو اون بوش ولا كيردون تنبداو يعني كنديرو التقادي ديالنا، سي تو. غير هاد لا ميثود هادي تيبان لي انا سي بيان.
كنقص وكنقطعو على، حيت في الاخر كتجي يعني ماشي غير حفاري عادي، كتجي تا استيتيك فاش كتنفخ وكتعاود ترجع سميتو صافي كتكون صافي. دابا هي غادي نباطيجينوها بالبيض وندخلوها للفران. بالنسبه لا كويسون ديال هاد لا بانات او لا توخت ديالنا، الفران يعني غادي نديرو 10 دقائق في 200 درجه، وغادي نهبطوها ل 170 بريسك واحد 30 35 حتى 40 درجه، سا ديبون على الفران ديال كل واحد. او لانه مادام لاباط ديالنا، حيت نورمالمون هاد يعني هاد العجينه او الخبز يعني في الفران يعني 20 25 دقيقه صافي سالا غادي يكون طاب. ولكن مني فيه اون فارس اوميد ديجا، واخا نقصنا منها الماكسيموم بوسيبل ديال ليميديتي، فكتبقى ديما اوميد. يعني خصها تكون طيبه، حيت البروبليم ديال هاد لو جون ديال لي بريباراسيون دائما كنكونوا من الفوق مطيبينها ومن التحت كتكون هاريه، حيت ليميديتي ما كتخليهاش طيب. داكشي باش خصنا نديرو لها واحد لا كويسون اللي هي طويله شويه، وباش ما تحرقش لينا كنديرو هاد لا ميثود هادي. غير لما نخدموه فران يعني مهيل مويان، يعني يكون 160 165 حتى 170 لمده تقريبا 35 دقيقه. ولا نديرو هاد لا ميثود اللي قلت لكم انايا، كنسنابيوها من الديبار باش كتطلع، يعني بريسك ان فويتاج، لانه كنبروفوكيو هذاك ليفي ديال لا ليفيور شيميك باش كتطلع لينا، وليميديتي كتبدا كتخرج بالزربه من هاد القابيل اللي درنا في هذيك 10 دقائق، وكنهبطوا لها سميتو باش كتقرمش لينا باش كتجينا مزيانه. بالنسبه لي انايا ما غاديش ندخلها للفران دابا، هي غادي نكمل لا ديكوراسيون ديال لا توخت ديالي ولا لا بانات وندوريها وعاد ندخلها للفران. اوكي، الريزولتا فينال ديال لا ديكوراسيون هو هذا. لي موتيف اللي درت انا هما هادو، يمكن لكم ديروا لي موتيف اللي بغيتو وصافي. دابا هي سونز اتوندر كيما قلنا الفران درتو انا غادي ندير لا ميثود اللي قلت في الاول، غادي ندير 200 دوغري 10 دقائق، ومن بعد نهبطها ل 160 165 تقريبا واحد 30 دقيقه بريسك، حيت انا الفران ديالي كنعرفو كما قلت. هاد لا ميثود هادي 10 دقائق في 200 درجه، وما بين 30 و 40 دقيقه، سا ديبو على الفران ديال كل واحد. ولا ميثود الاخرى هي يعني ما نبدلوش لا طومبيراتور ديال الفران، ولكن ما نديروهاش عاليه، نديرو مثلا 165 ونخليوها تقريبا حتى هي ما بين 30 و 35 دقيقه. سي تابو فوا. يلا تشاو. اوكي، بعد ما دازت اكزاكتومون 30 دقيقه ديال الطياب، غادي نحل الفران ديالي ونشوف لا باناد ولا لا توخت ديالي كيفين وصلت، حيت كما قلنا سا ديبون على كل فران. انا الفران ديالي كنعرفو مزيان صافي. تتبان لي انا بغونزي، غادي نجرب. سي بون، كتبان لي مويلوز اي او ميم طون كاين واحد الكروكي. صافي سي بون، غادي نطفي الفران ديالي وغادي نخرج لا توخت تاعتي ولا لا بانات باش نشوفو لاسبي فينال. صافي كيما كنشوفوها هي مبرونزيه. نطفي الفران نسدو، فوالا كيما كتشوفو لاسبي برونزي. لا ديكوراسيون صافي انتيغرات مزيان، حتى هي صافي. دابا غادي نتسنى على واحد 5 مينوت بين ما تروبوزا وليو يتكونسونطراو. سي دوماج الكاميرا ما ترونسميش لي زودور. هذاك لو كوتي فيمي ديال البابريكا ولا التحميره يعني اكسيلون، كيعطي واحد لاسبي فيمي مزيان. وحتى لا فاخس هذيك
داك الميلونج ديال البيض والطون يعني لا بتيت غاتاتوي ديالنا حتى هي عاطي واحد الريحه اكسيلون. سي بون، بون ابيتي. نتمنى بان لا غوسيت تكون عجباتكم. يا بلوس. اوكي، لا بريزونطاسيون فينال بالنسبه لي انا هي هذه. جيسبر بان لا غوسيت تكون عجباتكم وجربوها. هي لا بروشين غوسيت. تشاو تشاو.